صباحكم نور، صباحكم خير يا ربي. إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة، وإن شاء الله تكون كل وحدة فرحانة في نهارها إذا فاقت الصباح يا ربي. هذاك دعاء يا ربي، إن شاء الله كل واحد عنده في قلبه حاجة ربي إن شاء الله يحققها، وإن شاء الله نهاركم زين يا ربي. لهنا حبيت نشارككم نهاري اليوم. خرجت قلت مانيش عامله شيء، خليت الدار داخله بعضها. الحقيقة لبيت طلب صاحبتي، قالت لي اجا اقعد محذايا، قلت بقلة ليها يا مروه اخرج ما يسالش كل شيء، معناتها يتقضى، ومش ديما نخرج الحق. هاكا وريتكم لقطات صغيرة. ودوبا ما روحت حاسيلو direct تغزر بدبشي لهنا، طلعت للسطح عندي صابون هبطو، معناتها خاطر باش تغرب الدنيا والشمس معناتها ما عادش باش تهبط عليه الندوة وكل، ترسيلو ديما مبلول وكل. حسيلو شحوالكم انتوما، شعاملين؟ اللي قاعد يتفرج فيا جديد ان شاء الله مرحبا بيك في عيلتي، وربي يفضلكم ويفضل مدام توتا. الحقيقة كيفاش نقول لك، معناتها وخيتي كيما نقولهاش مدام، اختي. علاش؟ خاطر بالرسمي يعطيها الف صحة، صاحبة قناة وعمري لا اتصلت بها الحق، معناتها juste كيما نقول احنا في الكومنتيرات ادعمني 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 باش تقوى القناة وكل شيء، يرحم والديها. وهبطتني في المنتدى، بهت الحقيقة، بهت كيفاش كيما نقولوا احنا اني اول وحدة معناتها، فهمتني؟ خاطر سمعت في وقريت يعني على عبير وكل، قالوا معناتها تعطي فيها في فلوس، حرام عليهم، حسبي الله ونعم الوكيل. كان انسان يقول في كلام في عبد كيما كيك، حسبي الله ونعم الوكيل، اكاهو هذاك شنو. اما الانسان باش تخمم هكاك، علاش المراة تدعم في عباد معناتها تقول لك خيات كنا نشجعوا بعضنا يد واحدة. علاش ليه بعد القنوات الكل هاي فكرة، معناتها القنوات الكل التونسية نوليو لحمه واحدة، نوليو نتقابلوا، نوليو نعملوا في فازات وحاجات جدد ان شاء الله. والله ان شاء الله كان معناتها كان تحبوا معناتها القنوات كي اني نكبر ان شاء الله، واذا القناة نتاعي كبرت وكل شيء، علاش ليه نوليو نتقابلوا، نعملوا يوميات ببعضنا في خرجه في حاجة ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي واحد يطمح ويهدف لحاجة ما خير، علاش ليه. به الحق باش نحكي معاكم حاجة، هاكم اشتراوني باش نطيب محمصة بالمرقاز الشايح، وباش نعمل وصفة يعني كل الخبز يعني للصغار يعملوا فيه ساندويتش. الحق أول مرة نجربه، قريته في اليوتيوب وكل شيء، قلت على القليلة خل نجربه خل نشوف. يعني اني صحيح نعمل ديما معجنات، mais مش ديما، مش ديما. علاش؟ نحس روحي مع الوقت كنت نخدم وكل شيء ما نلقاش الوقت، اما تو ان شاء الله كل مرة نعمل حويجه ونرجع كي قبل يعني. به والله باش نحكي معاكم حاجة صارت لي البارح، اي البارح قبل ما نرقد مشيت حكيت سنية، قلت يا مروة نغزر روحي للمراية، نغزر نغزر نغزر، بقيت معناتها نغزر لروحي نقول يا مروة شبيك تغزر لروحك، نحكي مع روحي حاسيلو. تصور انت. والحقيقة حبيت نشاركها معاكم الحكاية هذية، والأي مرأة معناتها في تحس روحها فاشلة، ما عندهاش طاقة، فهادة حاجة، لقيت روحي والله قويت، والله عندي طاقة وعندي نعرفش côté positif، حياة فيا الداخل والله ورسو خياتي حسيلو. حبيت معناتها باش ننصحكم كيما نصحت روحي في الحاجة هذية، وإن شاء الله تستفادوا منها. يعني غزرت سرحت والله سرحت، وحسيت روحي مخي تلحس ولا كيفاش معناتها. بديت نقول يا مروة شبيك، انتي مزيانة، انتي باهية، انتي عندك هدف في الحياة، خلي حياتك إيجابية، ابعد على العباد اللي فيها السلبية واعرف العباد اللي فيها الإيجابية. حسيلو لقيت روحي نحكي ونجاوب وحدي كيكا. والله صحيح إحنا تبدا ساعات الطاقة مش موجودة فينا معناتها، أما والله قلت اليوم لا لا يا مروة، تفائل بالخير تو يجي الخير، والنهار هذا باش تتحسن واللي بعده واللي بعده، كيما أي نهار معناتها ديما كي نقوموا نقولوا يا ربي العمال عليك والشدة فيك، كي نقولوا كيكا مش ربي كيما نقولوا إحنا يكون معانا، يهدف معانا، يشجعك، يعطيك القوة، يعطيك الصبر، يعطيك كل شيء. علاش أنا حبيت هذا؟ باش أني أي امرأة معناتها تسمعني تقوم وتقول أني إيه عنصر فاعل في الدنيا هذيا، أني باش نعمل وأني باش نوصل للهدف متاعي وباش نحقق هذاك وباش الحاجة هذيك شبيها بلاصتي الدار هذيك داخلة بعضها، ليه تو نقوم نعملها، ليه نخمم لها شنو باش تولي حاجة مزيانة وعينيا تفرح فيها. وديما فما مثل انجليزي شو يقول: what you think we become. اش معناتها هذيا؟ يعني اللي تفكر فيه مش تصبح عليه. معناتها سبحان، معناتها هذيك حاجة كي تفكر فيها تمشي تمشي وتحققها. حاسيلو حبوباتي، قلت يا مروة لازمك طاقة كيفاش تبداه نهارك، تولي مثلا هو صحيح ديما نحطوا قرآن الصباح وكل شيء، وبعد نجم تحط غناء يا يشطح، تبدا تغني تطيب وتشطح وتعمل جو وكل شيء، والا تحط غناء positif، لا تحط اغاني حزينة ولا اغاني متاع درا شنو. ساعات اني نسمع وراهم نقوم نقول على روحي ساعات يا مريتي ويا ودرا شنيا وكل حكاية هيك، حسيتها بالرسمي تزيد تخليك تعمل سلبيات، تبدا تهبط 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 تهبط. لا، اني توا نحب نولي السهم متاعي كل بورصة يطلع في الإيجابية إن شاء الله يا ربي. الحق مشيت خرجت، قلت والله خليتها الدار تحوس وتلوس، والله قلت خليني ليه نمشي نضحك، نعمل ضحكة، نتفرهد. عندي معناتها ملي بطلت معناتها فاست الخدمة وكل شيء مريت مش مريتهاش، معناتها ريتها ال double، ليش ما نحكيو في التليفون. قلت علاش ليه نبدل ال mood، نخرج وني نهار طول قاعدة في الدار وكل شيء. حسيلو كي خرجت مشيت عندي قضية يعني وراق معناتها ركحتهم وكل شيء، وبعد ويني كيكا والله اشتهيت كعبة مومنتو، مشيت شريتها. من عشقي الايامات هذي على المومنتو، مشيت شريتها. وساعات ولا وبعد مشيت قلت يا علاش ولا راني خذيت لوليداتي ليه. بعد قلت اسمعني، راهو فما حاجات يلزمك تدلل روحك حتى بشوكولاتة، بكعبة حلوة، ما تخممش تقول يا ريتني شبيني ما شريتهاش، شريتها لولادي خير. ليه حتى انت عندك الحق باش تشري لروحك، باش تعمل لروحك. حسيلو حتى لو كان تنجم مرات تخرج تشري هدية حتى فردة منصب، تشري خاتم، معناتها ما قلتلكش لا خاتم ذهب لا حتى شيء، معناتها تود روحك بحاجة بسيطة، حتى كيما نقولوا احنا حاجة باش تلبسها، راهو مش حاجة للدار، من عش شليكة كلاسة اللي هو المهم بارفان، اللي هو حاجة حتى تكون معناتها قليلة وانت تو مش في مقدورك. ليه يا ولدي دلل روحك، كي تقعد وتتكى تقول يا غزرني شريت الروحية، تفرح تفرح، تولي تحب روحك. حسيلو لازم ندلو رواحنا حتى شوية حتى شوية حتى ساعات. والله حسيلو حبوباتي كثرت عليكم ووجعت لكم راسكم. اني هاني قلت لكم هاكا ريتو، نرجع لكم هكا شديتكم بالحديث برشا. شوفوا العجينة كيفاش طرية وتجي معايا وكل، والله محلاها والصغار مش حبوها، كلي ريت دوبا ما طابت كلاوها direct. لا انا ساندويتشات اقسم بالله كلاوها هكاك، اللي هذا شد كعبة وبدا. حسيلو والله تنعاودها لهم، اما نعملها كيما نقولوا احنا محشية، نعمل baguette farcie و baguette farcie مش farcie farcie، حسيلو والمقلوب والشباتي، نعمل هذي الكل. mais هذيا معناتها قلت كل حبيت ك style بانيني، هو مش بانيني راه، قلت يعملوا بيه ساندويتشات يزي كيما نقولوا احنا هاكا الباجيت ساعات يعملوا بها. ساندويتش وكل شيء، قلت على الأقل نعمل لهم حاجة في الدار وبنينة، وزيد حبيت نجربها الحق. يعني ديما كيكا كي نرى حاجة نحب direct نجربها. وننصحكم حبوباتي، لازمنا نحطوا أهداف وأفكار إيجابية عزيزاتي والله، باش نتفتحوا بيهم في الدنيا ونشوفوا مستقبلنا. ورانا عنا أفكار وعنا أهداف، وما تقولش أنت ما عندكش هدف، ليه؟ أنت عزيزتي عندك هدف، وقوم توا وحقه حتى بصغرة هيك، أبدأ حل الباب بشوية بشوية، بس مو شوية شوية، تو ترى كيفاش. وعندي فكرة باش نعملوها إن شاء الله عزيزاتي، راهي نشجع إنه معناتها كيفاش نفسرها لك، نكتبوا أهدافنا في وريقة ونبداو نحققوا فيها بشوية بشوية. يا مروة انت ايش باش تعمل مثلا باش تحقق تولي ما نعرفش اني عنصر فاعل في الحياة، وهو هذايا قوس كبير، عنصر فاعل في الحياة. راه مثلا تشوف خدمة ما خير، تحسن من حياتك، تولي تخرج، مادام اني ما ساعات مانيش خراجة، راني اني نولي نخرج حتى بالقليل، راه الدنيا مانيش باش نعيش مرتين. الهدف متاعي مثلا اني توا باش نخبي طرف فلوس باش نعمل حاجة، باش نقرا، نزيد نقرا مثلا حاجة formation، نمشي نشوف بالك ما تعرفش شنو اللي تحب تحقه، خمم فيه وحطه في ورقة. ما تحقوش عام الجاي، تحقوا اللي بعده اللي بعده، خاطر الدنيا مش باش نعيشوها مرتين عزيزاتي والله. وإن شاء الله كنت خفيفة ظل عليكم، معناتها حبيت حاجة حسيتها حبيت نشاركها معاكم والله. وهاكم باش تشوفوه كيفاش ولا لهنا. الحق باش نغسل توا هاك الصابون، صابون غسيلو راسي في مخي في الصابون، خاطر عندي صابون توا. غسيلو. هاني باش نغسل الماعون، حطيتك الخبيزات في ال four. الحق حقني حطيت زوز خميرة في الوحدة ولا خميرة ونص، تحسهم وإلا إني ما رتحتهمش برشا، ممكن إني ما رتحتهمش برشا. إن شاء الله إني إن شاء الله تجربوهم وتعملوهم خير مني يا ربي. إني juste معناتها حبيت نجربهم وكهو، خاطر العجينة هي سهلة، تحسوا كأنه متاع بيتزا، راهي عجينة بيتزا وإلا نفس الواحد، راه نفس المقادير وكل شيء، mais juste لقيتها جربتها حاسين علاش ليه وكهو. شحوالكم انتوما؟ ان شاء الله القناة الحق تكبر. فرحانة برشا برشا برشا، لاقية شوية تفاعل، معناتها ان شاء الله يا ربي من هنا الايامات القادمة تكبر وتكبر، وفرحانة بيكم والله، فرحانة بيكم برشا برشا والله والله. منعرفش علاش، خاطر حاجة جديدة كما قلت لكم، عملت حاجة جديدة في حياتي ما كنتش فيها، كنت نقضي بيني وبين روحي، ما نشارك شيء، خاطر اني لا ما عنديش اصحاب يدخلوا عليا ويخرجوا، باش كي يدخلوا يقول لي يا محليها مروة اعمل هكا وينصحوني هكا، ليه شيء كي نعملها كأني لي نحكي مع روحي ونرجع لروحي وكل شيء. تو ليه نشارك فيكم في حياتي، كي نشري حاجة وإلا نقول لكم زعما نشري كل حاجة، زعما يا مروة معناتها أغزر وريهم هذيك تو ينصحوك يراو فيها بعينيهم هما شنو نزيدها. محليها الوخيات والله. وبكل صراحة كي مشيت محضة صاحبتي اليوم والله، هي والله ما عرفت عامين والله اش حسيت معناتها اللي هي معناتها عندها قيمة عندي، ما كيفاش فسرها لك، ما عرفت الناس كنوز راهو والله. كي مشيت والله وليت نضحك من قلبي كيكا معناتها، خاطر علاش ما نخرجش نحكيو صحيح بالتليفون، ما مش كيف. فرهدت سبحان الله سبحان الله، ما نعرفش علاش. تفرهدت وحسيت روحي عملت حاجة يعني. والله حكينا على الصغيرات، اش عاملين في القراية، ما هذاك هو اش نحكيو احنا النساء على وليداتنا، على شنو يزيدهم ما ينقصهم. حاسيلو والحق بالرسمي نشاركها الوجيعة ونشاركها الفرحة، وهي كيف كيف. الحق من الاخر حسيتها اني ما عنديش اخت طفلة، راه هي اختي والله. خاطر عبيد قبل معناتها دخلت فيهم وكل شيء، حبيتهم معناتها كأخت وكأم معناتها. حسيتهم تاع مصالح يعني، فهمت؟ خاطر دخلت بقلبي بربي، قلت هيك اختي وهيك امي وندخل ونخرج معاهم وكل، وفي الاخر لقيت كان الغدرة والنفاق ومن غير ومعناتها صحاب مصلحة في الاخر، فهمت؟ mais والله صاحبتي هديها ونقول معناتها ثريا الحقيقة ماهيش صاحبة مصلحة، والله تنصحني ننصحها، كي نبكي تبكي معايا، كي نفرح تفرح معايا، والله هيك هي الصحبة والله هيك هي الصحبة، وربي يعطيها ما تتمنى إن شاء الله، ويفضل لها وليداتها يا ربي. وانتوما زادة إن شاء الله يفضل لكم وليداتكم ويفرحكم ويعطيكم ما تتمناو يا ربي. حسيلو كالعادة والعوايد، المصلحة ما تتنحاش من اليد. الكوجينة معناتها هذاك راني روتين مسائي يعني، في الليل كي روحت هبطت الصابون، الحق لهنا مازلت ما طويتوش، طيبت العشاء، هاني عملت لهم الخبيزات، قلت ايه نيم الكوجينة ونرتاح خير باش نقوم الصباح نلقاها نظيفة وما تعبنيش وكل شيء. بعد مشيت قعدت خليت الصغار كل واحد يحفظ، وبديت نطوي في الصابون ورجعته لبلاصتو. الحق خاطر الصابون اذا ما تطويش في نهار ويقعد mais تتركه حاسيلو تبخل عليه، واني ماكم تعرفوني نكره طويل الصابون، راه كان ما نتشجعش. لهنا هاوكا الخبيزات حضرت، حسيتو ما فوجوش برشا، يمكن اني ما خليتهمش يرتاحوا، والا كما نقولوا احنا ناقصين خميره شوي. قولوا لي في التعليقات، وفضلا وليس امرا عايش حبوبيتي اشتركوا في القناه. بسلامه.